عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة ملحقة بما سبق، مهمة جدا لأنها مهمة لعصرنا، عصرنا البائس في دول المحمدية. ربنا سبحانه وتعالى حين يتحدث عن حق الوارث السفيه أو اليتيم حين يبلغ مرحلة البلوغ ويعطى له مال، فبيعقد له امتحان. إذا ثبت مرة واثنين وثلاثة أنه سفيه، فربنا سبحانه وتعالى يقول: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. دي الآية 5. عنوان هذه الحلقة: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. أول حاجة ربنا قال: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. يعني معنى كده إيه؟ معنى كده إن هو طالما سفيه يبقى المال ده مش ماله بقى، المال ده مال المجتمع. معنى كده إن أنت لك حق في أن تدير مالك إذا لم تكن سفيها. يعني أنت هتنمي مالك يبقى ده مالك. إذا كنت سفيها يبقى يا باشا ده مش مالك، ده مال المجتمع، مال الدولة، ويرجع للدولة. فربنا قال: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. يعني هذا اليتيم إذا بلغ النكاح وظهر ووضح أنه سفيه يبقى المال ده مش ماله، المال ده يرجع إلى السلطة لكي تستثمره لصالح المجتمع. ودي الآية 5. الآية 6 ربنا سبحانه وتعالى قال: وابتلوا اليتامى حتى يبلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. شوف بقى كلمة فادفعوا إليهم أموالهم هنا، والكلمة اللي قبل كده: وتؤتوا السفهاء أموالكم. إذا كان رشيد يبقى المال بتاعه، لأنه يعني سيقوم على استثمار هذا المال، والذي يستفيد من الاستثمار هو المجتمع. إذا لم يكن رشيدا يبقى ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. يبقى القضية هنا محسومة يا أخوان. إذا المال هو مالك طالما أنت تستطيع يعني أن تستثمره برشد لصالحك ولصالح المجتمع. المال ليس مالك وإنما هو مال المجتمع إذا كنت سفيها ويعني تستطيع ويعني بسفهك تدمر مال المجتمع. لكن في هنا يعني: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم فالناس من رشد فادفعوا أموالهم. يعني هنا واضح هنا بقى حكاية أموالكم وأموالهم هنا يعني متوضح إن الملكية حتى في موضوع الأفراد، الملكية هي للمجتمع، للفرد إذا كان رشيدا. إذا لم يكن الفرد رشيدا فالمجتمع هو الذي تؤول إليه ملكية تركة هذا الفرد. وإحنا هنا بنتكلم عن أفراد، لكن في بقى معنى سياسي كبير قوي. يعني في الدولة المستبدة بتاعت دولة الخلفاء الفاسقين، من أول الأخ أبو بكر الزنديق، أبو بكر بتقول الصديق، وعمر بن الخطاب والناس دي كلها، كان هم يعتبروا ان المال ده بتاعهم. وده السبب يعني ان عثمان بن عفان بقى قال لك ده مالي، ولكن الخلافه دي يعني ده لباس ربنا البسنيه اياه يعني. ومن بعد كده كل واحد بقى من الخلفاء بيعتقد ان المال ده ماله وفي جيبه ويدي منه اللي هو عايزه. وبعد كده لما جينا في عصر الخلفاء الفاسقين الامويين والعباسيين والفاطميين، يعني العطاء بقى للجواري والعطاء للشعراء، وبيصرف زي ما هو عايز. والخليفه هارون الرشيد يقول لك للسحابه: امطري حيث جئت فاينما تمطري فسياتيني خراجك. يعني مهما امطرتي وطلع كذا الا فلوس هتجيلي انا، لانه يملك الارض ومن عليها. وجده الخليفه ابو جعفر المنصور قال: يعني انما انا سلطان الله في ارضه وخليفته في عباده، وقد جعلني قفلا على ماله، ان شاء فتحني لاعطائكم وان شاء اقفلني. يعني هو القفل على الاموال بتاعته بتاعت ربنا، وهو اللي يتصرف فيها زي ما هو عايز.
اللي هي يعني الراعي الذي يملك الرعية ويملك الأرض. طيب تصرفات هذا الراعي بقى اللي هو بيملك أموال الناس كلها، هل هي تصرفات رشيدة؟ طبعا لا، أن هي تصرفات كلها إما في قتل أو في قتال أو في خمر أو في مجون أو في شراء رقيق إلى آخره. شو بقى الفرق بقى بين ولا تؤتوا السفهاء أموالكم؟ نتحدث عن واحد سفيه فقط، ولا يكون له حق في هذا المال لأنه سفيه. العكس تماما بقى، يجي واحد سفيه واحد وياخد أموال الناس دي كلها ويتصرف فيها كيف يشاء. فارق شديد. واحد يقول لي يا عم ده كان في القرون الوسطى واحنا مالنا، اقول لك لا ده احنا مالنا و60 مالنا. ليه؟ بص ما يحدث في المستبد الشرقي. بص الاخ معمر القذافي سرق ونهب اكثر من 800 بليون دولار، ولما قتل شر قتله او شر قتله، قول زي ما انت عايز، الاموال ضاعت هنا وهناك وهنا وهناك. الجماعة المستعمر الغربي كان وقت من الأوقات كان مخه بايظ، يبعت جنود ويبعت عساكر ويحارب ويحتل ويستعمر وقرف ومقاومة وبتاع. قال لك لا لا، وليه الدوشة دي؟ ما أنا أنسحب، ودي شعوب متخلفة واسيبهم هم يحكموا نفسهم. فهيحكموا مستبدين، هيطلع واحد فاسد عسكري ضابط ويحكم زي فلان وفلان وفلان، وهيبتدي يسرق ومش هيقدر يحط فلوسه في بلده، هيجي يحطها عندي في البنوك بتاعتي، وبعدين بتقوم عليه الثورة وما يقدرش ياخد الفلوس وأنا باخد. إذا الفلوس اللي هو بيسرقها بتجي لي أنا من غير ما أبعت جنود وأبعت دوشة وعساكر واحتلال وهم ملوش آخر. وبلاش كده بقى، ده أنا العسكري اللي بيحكم هنا والمستبد اللي بيحكم هناك طبعا لابد هم يتنافسوا مع بعض ولابد يحاربوا بعض ولابد يحتاجوا أسلحة، فيجي يدوني الفلوس بتاعتهم واديهم أسلحة يقتلوا بهم نفسهم ويعملوا بقى في صفقات الأسلحة ديت عمولات، والعمولات تنحط عندي في كذا، وبين في الآخر اللي بينهزم واللي بيسقط الفلوس بتاعته بتيجي عندي. هذا هو ما يحدث الآن. يعني سواء كان مثلا مع معمر القذافي أو غيره أو غيره، أو ما يحدث الآن مع المستبد الذي لا يزال يعيش. يعني شوف بقى الحرب اللي عملتها السعودية على اليمن وتكلفت فيها كام وبتتكلف فيها كام، والحرب التي دارت في العراق وصدام وما بعد صدام وفي سوريا وما يحدث في سوريا وما سيحدث فيما بعد بالنسبة لمصر إلى آخره. الذي حدث أن السفهاء هم الذين يحكمون وهم الذين يملكون الشعب والأرض والثروة، وقاموا يعني السفيه العادي بيبدد ثروته الشخصية، لكن السفيه المستبد يبدد شعبه ووطنه، وفي الآخر لما يعني ينزنق يبيع حتة من الوطن، يبيع جزيرتين، ممكن يبيع الأهرام. ما هو صاحب البيت. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم من أحداث قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.